السلام عليكم اصدقائي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. رجعنا لكم فيديو جديد. هذا الفيديو على طلبكم، طلبتوا مني العب game ميرامار وطلبتوا مني game العب solo squad، فاليوم جبت لكم game ميرامار، وان شاء الله بكره راح اجيب لكم game solo squad. فهذا ال game نزلنا شوي بعيد لحتى نجمع سلاح، لانه ميرامار اولي ما فيها سلاح كتير، والعالم حظها اكتر من حظنا. نحن السانوك وارانجل ما بنلاقي فيها سلاح. ففيها مواجهات حلوة وفيها تقنيص كتير، فيها تقنيصات حلوة، فبتمنى انه يعجبكم الفيديو. فيها لقطات تقنيص حلوة كتير، فان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو. فاذا كنت اول مرة عم تتابعني لا تنسى تشترك بالقناة، تفعل زر الجرس لتشوف كل فيديوهاتنا الجديدة وفيديوهاتنا السابقة. وقبل ما اترككم مع الفيديو هلا، شو اسمه، نحن بنعمل بثوث مباشرة على الفيسبوك، وهنيك بنعمل رومات ونلعب ضد بعض. فاذا كنت حابب تشاركنا هذا الشيء، ما عليك سوى انه تروح على الفيسبوك، على صفحة الفيسبوك، تعمل متابعة وتفعل الاشعار، لحتى بس فتحت البث يجيك الاشعار انه فتحنا البث، تجي بس نوصل 100 شخص مشاهدة، يكون في 100 شخص موجود لحتى نعمل مسابقات وجوائز، لانه حاليا فاتحين جوائز نحن مسابقات، بدنا بس العالم تجي وتتابعنا. تعالوا هنيك تابعونا، واذا صار 100 شخص نعمل room ل 100 شخص، والرابح بياخد شو اسمه 660 شدة. هو هيك. المهم الرابح بياخد 660 شدة، بس بشرط هجمات وعدد كيلات عليه، يعني ما يكون مكمبر وياخد الفوز يقول انا فزت، يكون عم تواجه وعندك عدد كيلات عالية. يعني اذا متت وما عندك كيلات عالية اللي قبلك بياخد شو اسمه شدات، ما بعرف هيك يمكن. المهم روحوا لهنيك وتابعونا، ولا بترككم مع الفيديو مشاهدة متعة، والسلام عليكم. squad البنشر هون ما عاد النا حكي، بس شوف لعبة تكتيك واسمع لي صوت البكي. squad الحارب، squad المعاقب، بدك تتحدى ايه تحمل العواقب، خالي من المسؤولية اذا صابك افراط، شعور بالفشل كآبة وانحطاط، لا تلومني شو بساوي انت اللي تحديت، لو كنت مكانك حالي بهالموقف ما رميت. squad ي قادر انه زلزلك ارضك، خليك مجنون يو. صلوا على مين عم يتجوز لحتى عم تعمل عراضة؟ إذا أنت فهمان على حالك أنا فهمان عليك. طيب بدك يعني أنا أفهم عليك يا زلمة. أنا مو فاهم. وين سلاح؟ لا تقول enemies ahead ولا enemies ahead، خلينا نلاقي سلاح. نزل واحد هيك ما بعرف bot، ما بعرف كفو، ما بعرف انسان. خلينا نلاقي سلاح هلا. عندي مخزن 40 بس مو سريع. ما بيلزمك؟ Enemies ahead. ليك ليك اجت عنده. شوف عندهم اثنيناتهم يا اخي، العالم عندها حظ. شوف هلا كيف رح نموت. حبيبي في SCAR هون، اللي بده SCAR. ما في. معي شنو اسمه scope. لك اعطيني علوم يا الله، عندك scope 8؟ scope 8 عندي، بدك؟ لك تضرب على المنظر يا زلمة انت. بكره راح اعطيك. معك scope 8. I got supplies. Enemies ahead. كنت راح تضرب اعطيك انت عندي ومنيتك شي بلا منيتك. ها قبل. هذا مخزن 40 حطيته هون اللي بده. I got supplies. لك شفطوا للمخزن 40. لا يا زلمة. كيف هيك سيارة جاية لعنا سيارة. لا ما اعطيته اعطيته. راندي سيارة، راندي سيارة، راندي سيارة، سيارة. صار لك ساعة عم تضربها. لا لا لا. وقف على الجبل، وقف على الجبل على اليسار او هون. اوه headshot. ركبت السيارة. خدوا لي اياه كمان، خدوا لي اياه. روح على اللوبي. ضايعين بالصحراء يا زلمة، ما نعرف مين لمين ومين لمين. فيو بكيسة؟ ما فيو بكيسة. لا بس امي اجى. وين راح خاطر امي؟ يلا خش على على لك هذا. هدول 26 ما بقى يتحركوا، عم يضربونا. سيارة سيارة. شباب صرنا بالنص. Help! تعال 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 شيار، تعال قرب لهون بلا ما يفنشك. تعال راندي شيله. ربي بس اعرف وين انت، وين مكمبر. مونار. ما عدا ايمو نار. طيب وين هو يا الله، وين هو؟ هذا شايفه؟ اها خليني اعمل لك نظرة. نزلت له هذا اللي ورا. اي واحد؟ هذاك خلاص خلاص تفنش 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 بالزور شفته اللي ورا، باقيين لي هدول بالهنكار. اوف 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 معهم escape. واحد knock تقدموا. جيب سيارة. اثنين knock. تعال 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 50 تعال تعال. عرفوا اثنين. ادخلوا لجوا بالسيارة، ادخلوا. ادخلوا ادخلوا. ايدكم على الكاميرا يا زلمة. ابو سيارة وين طحشت السيارة؟ طيب كيف بدنا نطلع سيارة؟ نروح على الدايرة هلا. عيب عليك. طيب ادخلوا على دايرة، ادخلوا على دايرة، انا لسه بدنا نمشي. عليكم. Enemies ahead. تعال يا كينج، تعال كينج، Enemies تعال ahead. كينج. شيار. Okay. بدي اروح شيل قلم، اروح باش باش. قبل ما يشيل صديقه يبش. Help! ما عندي طلق. دير بالك، دير بالك. وين هذا ابو الجروزة معك؟ لا لا مو طلق. في طلقهم عندي، عندي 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 طلقهم عند الشجرة. ايوه. شوف ثلاثة كيف هيك ما شاء الله. الثالث كمان، الثالث قبل ما يروح. وي شبش، وين الرابع؟ ثلاثتهم knock. تعال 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 عندي، تعال عندي، هذول اللي ورانا لانه. طريقنا إلى الزوم مفتوح. إلهي. قنبلة، قنبلة عندك، قنبلة وراي، دير بالك. كافو، وحش اسطورة. دمجي 2621، 12.